السلام عليكم الاخوان، رجعنا لكم فيديو جديد ديال reaction، وبغيت نشكركم على الفيديو اللي حطيت البارح، تفاعلتوا معايا، كنشكركم بزاف. ونخليكم هذا الفيديو كلشي تفرج من الاول حتى الاخر، خلي شي commentaire زوين ومرحبا. Bueno, está haciendo este video aquí para comentarles que no se preocupen, que fue solo un golpecito, no pasó nada. Ok, gracias. فهمتوا اش قال ياك؟ المهم اللي فهم اش قال خلي لي، انا والله ما فهمت اش قال. الهربة من هاد الناس هادو. What is that? قصحو مسكين في كرشوه. تا هو صاحبو يلاه تغدى، خاصني شي عاود ديال السناني يحك سنانو. ما فاقش ليه كاع من الناس. شوفوا هاد السيد هذا تا هو السيد تيتريني مقصح. اش دار لك اصاحبي هاد السيد؟ اش دار لك؟ قصحتيه مسكين. اش دار لك؟ خليو شي commentaire زوين لهاد السيد هذا، خليو لي شي commentaire في حقو. مضارب معاه. فينا هو غادي. طلع على عاود المرة الثانية هذا يصيفطو يمشي ينعس، ينعس واحد عام. تا الضربة هادي مرت لمن نتمنى، واخا العدوك ما تبغيها ليه. وقيلا ياك تارو. ما بقاش فيه كاع والله، قلبو فيه الحجر، ما بقاش فيه هاد السيد هذا كاع، والله الا تيقطع في القلب هاد السيد. وحتى الطيارة قد الخلا وكاع ما بانت لي الفرفارة. والفرفارة ما بانت لي، ما وقعت بالي الطيارة. فينا هو غادي، فينا هو غادي. حتى هذا الهودا وجاي طاير وبكابري، راه بالسيف هذا راه خاصو يمشي محكوك على دارو. احردها. 17 واحد مشات. طلع عدو الزر بعدا، شدو داك النشار. شدو بعدا داك السلك. وراه كاين شي حوايج والله وما شديتهم شي كاميرا على غفله ما تطيقهم. والعموم والعموم والعموم. باش جاي باش داير. كان واعر هو راه. جاب الله الدقلب، ما راه كان ما يلحق حتى قرينا الكحله. النهاية ديال الفيديو الاخوانيه هذه، والله يسخر اللي طلع لي هذا الفيديو بارطاجي، وما تنساوش تشجعونا كيف ديما، والله يسخر الجميع. تشوفوا فيديو جديد.